المفيد ربحناكم. ربحتونا؟ باش ربحتونا؟ بالحيله نتاعكم. تجاب ربي بيلانتي عيط يا بابا يا امي، يعجبكش زاده. هذيك الكورة والفايده في النتيجة. باهي بركة. قل لي بابا، نسيت عمناول كيفاش عطيناكم طبيخه؟ ها؟ عمناول مشى في عمناول، اعطيني سنة. احنا saison كاملة نحضروا ال partie هذيا، اعطينا نربحوكم والسماح في البطولة، خذوها البطولة خذوها. صحيتوا صحيتوا وصحيت انت معاهم يا بابا يا بابا. اولي اولي اولي. ما لا تعرف كيفاش هاو جاي match ال retour وتو نوكلوكم تزينه. اللهم عاد يحنش عليكم السيد الحكم يا راس الحم. اش قولك نعطيك انا تزينه بنيات على خشمك ونرجعك تحلم بال coupe d'Afrique، اش قولك؟ هذا يحب يضيع مستقبله ويعيش سقاط. هيا جرب روحك مالا، هنا ما فماش حكم، فهمت ولا؟ هذا تتهد؟ ها؟ يا ولدي بابا العزيز ربي يفضلك، اش دخلك انت؟ انا وصاحبي اش دخلك؟ مولا المولى هنا، اخرج عليا سيدي. ما نلقاو. اخرج البرا يا ولدي، اخرج البرا. ما نمشيو نتعاركوا البرا سيدي. هذا اللي مازال. يعجبكش؟ وانت سيدي خويا قاعد تفرج فيهم هكا؟ يعرف ايش بيك، يظهروا لي من الاول نظافش. هذا نظاف هذا نظاف هذا نظاف هذا نجوم تاع ناس نظاف. منو هكا؟ اللي تحسوا فيه هكا هكا ولا هكا ولا وجهه نتاع بلابز ما تخليوش يدخل القهوة، ها ونبع عليكم. انت كيفاش عرفت؟ شو اللي كيفاش؟ اذا حسيتوا بس قولوا له القهوة هذه réservée les clients تاع l'hôtel. لوجو ثبتوا لي في لوجو يا عايشكم. هو هذه شنو هي وجوه؟ ها قمر، ناقصتكش حاجة؟ Non merci chef، عايشك. وانت كي سبه فطور الصباح بحذانا اليوم؟ ما هي يوم يجي البارح مشيت سهرت في وتيه ما نجمتش تقوم، وانا يلزمني نمشي بكري باش نتقيد في ال fac. يا اخي قريب ترجعوا للمكتب؟ ريت ريت سي في ساعة ما تعدى هكا الاخر ان شاء الله سنة ناخذ الاجازة ونرتاح على الاخر. وان شاء الله عاد تولينا محاميه كبيرة. لا ها مازلت باش نعمل DESS ونعمل troisième cycle قبل الدكتوراه، وكان مازال لي شوية وقت نعمل CAPA. هذا الكل باش تولي محاميه؟ لا عاد وين وقت نوليو نقريو في المحامين. ما شاء الله تبارك الله. تحب تزيدك شوية قهوة؟ لا لا merci chef، ما عادش عليا بكري. تعرف اليوم يستنى فيا نهار وماك تعرف عاد. صف باش نطلعوا المضامين وصف للتعريف بالامضاء وصف للتنابر وحتى شهادة نجاح اللي ناخذوها من ال fac يلزمني نهز نصورها ونشد عليها صف باش نعمل لها نسخه مطابقه للاصل. ومن بعد ترجعها لهم؟ هي نزيد نشد صف اخر. تعرف انا كي كانوا الاولاد يقراوا في ال lycée ما كانوا يغيظوني كان التنابر والمصوات ولا عمرهم يرجعوا لنا بالكل. ريت والله مش normal، والحق انا توا الحكاية اللي مازلت ما هضمتهاش حتى لتوا هي حكاية تصاور، كل عام نهزوا نص زينة تصاور ويمشيو ما يرجعوا، ما فهمتش وين يمشيو. الاخر انت هكا تصاور ومصوات باقي اوراق. ابا انا كي كنت نقيد في المكتب بتاع الطباخه كان يلزمني نهز 3 فراشط وسكاك ومغارف 6 أصحنة وطنجرة. يزي يزي انت هاي كوجينة كاملة. ما فما واحدة جديدة مرة جات تقيد في المكتب، خذت الليستة وبعد ما لمت الأدوات المدرسية لقات روحها مزهزة ولات بطلت القراية وعرست. يا والله شيء. هاي صح عليك. يعيشك. اجتمعت بكم اليوم في جلسة غير عادية وعاجلة خاطر لقد ارتأينا ضمن الدوريات المنتظمة اللي قاعدين يقوموا بها هنا داخل النزل اللي فما ظاهرة تفشت. سيدي خويا شنية تفشت؟ ما كلمنا بالعربي عاد. اسمع شوف ايش نقول لك، تحب نكلمك مالها بالعربي؟ Bien sûr. وبالفلاقي. القهوة خمجت، voilà قهوة خمجت وقاعدين برشا وجوه ما تعجبش قاعدة تدخل كل يوم غاديكا، ولذا يلزمكم تغربلوا. كل انسان تشكوا فيه هكا ولا هكا من الباب سكتوه، قولوا له القهوة complète. قهوة complète سمعت؟ باهي سيدي خويا، اما كيفاش باش نفرقوا في الوجوه؟ كيف نقول لك بالنسبة لي انا الوجوه تتفرق باللبسه. اي par exemple اللبسه صحيح من الشكل نتاعو الواحد من مظهره هكايا، ولا تبدا لغته كانها ساقي. عارفي بالله سامحني عندي سؤال، توا كيف وجه من الوجوه يبدا وجه واحد معروف، اما كي نثبتوا فيه مليح يطلع ماهوش هذاك هو الوجه النظيف اللي نعرفوه. دوسك اش نعملوا عارفي؟ صحيح صحيح يا شريف. ثم ثم وجوه تبدا مغسوله بالماء والصابون، وثم يبداو عاملين بوماده تاع جلده. بوماده؟ والله العظيم، والله انا كان جيت في بقعتك يلا ما نبدا بالزوج وجوه هذوما ما عادش يدخلوا l'hôtel بنت. قال له هي انتوما. قوموا عليا الزوز، قوموا عليا الزوز، قوموا عليا الزوز. باهي انا ماشي. اخرجوا من بيرو فيسع، اخرجوا عليا من بيرو. اتاو نادي العابد ونبيعوا هالوتيل هذايا. لا لا لا، نفدلك نفدلك، مش نبيع، نفدلك معاهم، نفجع فيهم وبرا. ارقدوا تمان، ما تخافش. استنى خويا، استنى. ترى دورة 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 كاملة خويا، دورة كاملة دورة كاملة دورة كاملة. تفضل تفضل. عفيف، c'est bon c'est bon. مرحبا خويا، تفضل. تشربك حاجة؟ خويا بالله اكسبريس. تفضل. يا maître بلاي كابسون. اي بابا تاخذ. ميرسي. عايشك. شيف طلبتك في jus. اي دقيقة بركة ويجيك. ما يسالش في عقلك. يا mon titi ما لحقتش حاجة في قهوتنا؟ واللي شد ستوك الباب كليوناتنا ولاو يعشقوا. هي يعشقوا صحيح، اما نقصوا. ما يعرفش بيه شوية باهين خير من برشا وكعبلاء. اسمعني، اولا احنا نخدموا في قهوة معناها راس مالنا الكثرة، وثانيا هالتغربيل هذا في الباب انا ما يعجبنيش. بالنسبة لي انا الناس الكل كيف كيف. ومرة اخرى نحب ننبهك ما عادش تعيط لي mon titi، تفهمنا؟ باهي باهي. Capucin expresso jus titi. خويا السلام. تفضل خويا، وين ماشي؟ داخل القهوة. تسكن في الاوتيل؟ لا ما بسانس، ديما نعمل قهوتي هون. الله غالب خويا، سامحني، قهوة réservée سمعت الاوتيل، سامحني. هبط يدك ساعة وقول لي يا جماعة هذا من كل معناها يسكنوا في الاوتيل. يا ولدي ثم شكون يسكن في الاوتيل، ثم شكون يخدم في الاوتيل، en plus مش مشكلتك، خدمتي وانا حر فيها، سامحني سامحني برا. قلت لك هبط يدك وانا قررت باش نعمل قهوتي هوني. يا ولدي قلت لك سامحني برا، علاش فيا باش نتغشش؟ سامحني خويا. مانيش مسامحك. يا ولدي شو تحبني نفرفشك ونفرشك من بعضك؟ سامحني عاد خويا. مش باش نخرج قلت لك. سامحني عاد يزي يزي، علاش تبدلوا فيا؟ معناها شاد صحيح مانيش باش ندخل القهوة. أنا نعرف كيفاش نتفاهم معاك أنت وأنا نربيك. مش ربي. يخرج يخرج. سبا طبعا أمور مريقلة. ليه عرفتك عرفتك تسمع في الموسيقى على الموزع الصوتي. مدام غلطت، حبيت نطلب اي حبيت نطلب ال grossiste اللي تعمل chef. Silence. هذه شنيا؟ جريدة. Voilà جريدة، هذه شنو اللي فيها؟ فيها الارقام نتاع الموزع الصوتي. توا ندخل لعرفك يشوفوا معاك حل بنت. اختي اش تحب؟ نحب ناخذ بيت على ليلة. معناش بيت، معناش. لا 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 نرقد ونتهنى لما ندخلها القهوة المحنونه. ماديموزيل قلت لك نحب بيت. يا ودي معناش بيت، complet l'hôtel. هاك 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 مثبتة روحك، l'hôtel complet. Ça va pas؟ هاي تفضل. Complet وهاي صحتي زاده. بالله بالله. هاي تفضل سيدي. بالله بالله. والله اللي خلاهولي البطوحش باش تكملهولي انت. L'hôtel complet، انا نسكروا l'hôtel نتاعك. الكل من حلين العينين. راي ما عادش تسمع كلامي بالكل سيدي خويا، وهاي البروفه. باهي يلا اتاو بعد الخدمة نجيبها هوني البيرو ونحكي معاها. نعم العم، شو تحكي معاها سيدي خويا؟ مانيش حابين نعمل لها، ضربت لها سقيه في الكرسي ها، ولا نعطيها طريحه بالفلقه ونشوي لها شفايفها بالفلفل الحار ونكويها بجمره. شخص السعد والليم والليلي يا لطيف على الضرب، مرعوه حتى في المكاتب. شنو هالقوم اللي عايش معاه؟ شنو هالقوم هذا؟ والله. علاش لا؟ بالله الموزع الصوتي والله عامل حاله هوني في العباد وفي الجرايد وفي التليفونات علاش لا؟ خلينا نسمع نكتة وما نحي بها stress. مرحبا بكم في خدمات الموزع الصوتي. أضف رقم الخدمة. مرحبا بكم في خدمات الموزع الصوتي. أضف رقم الخدمة. مرحبا بكم في خدمات الموزع الصوتي. أضف رقم الخدمة. شنو توا؟ انتبهوا رواحكم سيدي، التليفون بالفلوس راهو، قسم على الله منها هالنكتة هذه. يا هو نور شو حلواشي هذا هو بيدو. ها؟ voilà. مرحبا بكم في خدمات نكتة فريشك. للاستماع إلى آخر نكتة أضف رقم 1. للاستماع إلى نكت البيتة لا واحد. للاستماع إلى آخر نكتة حسب المواضيع اضغط على الرقم 1. اضغط على الرقم المصاحب لموضوع النكت. 1 النساء، 2 الفتيات، 3 الفتيات الشقروات. تيفك على امي خلوا فتيات شقروات توا هاي بفك عليا. شاد مينجو اللي ركبتولي على جرد نكتة انا باش نحي بها stress، قسم على ربي. حتى نمشي للشيف يحكي لي نكتة فريشك وبلاش، لا 1 لا 2 لا 4. استنى يا شريف، استنى ما نسيت تسمع اللي يسمع. قال لك ثم شيف عمل resto ماكله تونسية اما لل touristes. يا اخي حب يترجم الميني بدا يسمي مدفونة l'enterrée. وما عجبناش. كان وقفتها النكتة في الميني خير. هذه نكتة بايته، هذه تاع السملالي الله يرحمه. انا قلت لك نكتة فرشك، ها؟ وانت توقف فيا في البيت، انت راك شايف راك. اسمع، تحب نسمعك نكتة بالحق؟ ها؟ بالحق نكتة. اسمع. والله ما قال لك فما راجل شايب وعمره 60 سنة. خدا واحدة صغيرة عمرها 20 سنة. طلع وين؟ عداو شهر العسل. في دحدح. هاي يجي قوم روح، هاي هاي ميتسال مرة جاية رجع في الأمان، سلامة سلامة. عايش عايش. لا يدك. سامحني بربي. شنو يا سيد يا أخي مشردك من باب هذاك رجع لي من بابوني. استنى استنى معاك، تفضل يا سيد تفضل. مرحبا بك. بارك الله فيك. شرفت يا ابويا، مرحبا بك. اخيك لالي بالسيد. اي سامحني يا خويا. عقلتني. أنا جيتك بكري وقلت لك نحب نعمل قهوة، يا أخي أش جاوبتني؟ يا ولدي مش عقلتك بركة ديالك فينك تشعر أنا فرحتك وقلت لك راهو القهوة réservée لي يسكنوا في l'hôtel. سامحني يا سيدي. معناها تدخلوا بالوجوه. يعجبك نعاود لك السخنة ندخلوا بالوجوه وقلت فيها وبجنب. سامحني. بارك الله فيك. إيش هنا وين ماشي؟ تسمع فيه؟ أو نستعرف بلسانه قدامك. وهو كذلك. تخدم هنا أنت؟ إيه نخدم هنا. سامحني سامحني. تفضل. ايش اسمك؟ سامحني شكون سيادتك انت؟ انا عدل منفذ. اي مرحبا. عدل يا شبيك؟ وين ما تمشي وين؟ في البيرو. اش فما؟ نقول لك بعد. oui تفضل. نسيتني؟ أنا جيتك بكري وقلت لي l'hôtel complet. لا يا بابا ما نسيتكش، و l'hôtel تو مازال هكا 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 complet، ويعيشك خليني نخدم على روحي، d'accord؟ نتلاقى بالمسيو. ها. وهو بالاماره صححت لي على الورقة هذه complet. هي هي هي، تحب نصحح لك على ورقة اخرى؟ لا ça va. قاعد تسجل يا maître؟ لا، هو الامور واضحه، اما انا مانيش maître، انا استاذ عيطوا لي عايش. استاذ ولا معلم، المفيد سجل. ليه؟ ما خاطر فما فرق، maître حاجة والاستاذ حاجه. يلزمك انت كي تعيطي باسمي انا مش نجم نفهمك، خاطر سجل يا عايش. تعطيني اسم غلط. خويا. سجل عايش. تفضل مولا بيس. جليل. جوزة. وينك يا طو، وينك؟ تعرف يا حرابه من وقت اللي سيمري تكش vraiment ها ما تغيرتش بالكل، sinon ما نعقلكش راهو. انت كمان ما تغيرتش. لابس كسوة، محليك محليك يا جليل، c'est un ami de classe. Oui، ça fait longtemps. يا حسرة كيف كنت في ال lycée، كنت سروين با تليفون وسوريا كلها كرويت. وين شعرك يا جليل؟ كان طويل كالجوريل، اسم الله العظيم. كان مغروم راهو بالشعر الجاهلي، كان مغروم زيادة بالقراية وبالكتابة، كان يحب يكون أديب ولا هو كاتب كبير. ماني طلعت كاتب عدل. Oui، والكتب نتاعي هي تقارير عدلية، اصداقات واطلاقات. وهالخطا صعيد في اوتيلنا؟ في اوتيلكم؟ برا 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 تذكرت. اي انتم عندكم اوتيل، اوتيلكم بالضبط، وكنا بالاماره نعيطوا لك بنت لوتيلاجي. اي نعيطوا لها بنت لوتيلاجي. تتذكر كل مرة استدعيت صحيباتك الكل وطلعتهم للاوتيل وعديتوا نهار كامل مع بعضكم. ما هم جيبوا مايويتهم ورصدت لهم الكل كيف القدايد يتشمسوا فوق السطح. هيا وفات شي حومه وحكايات متاعك. سجل لي الوثيقة هذه في المحضر عايشك. ما تعلقش، راني راجع لك شوية. ونقول لك جايبك تخدم لهنا مش تحلق مع النساء. نحلق مع النساء؟ انا نحلق مع النساء؟ باهي، مالا يا سيد عندهم الحق كي ما قبلوكش لا في القهوة لا في الاوتيل، والمحضر مانيش عامله والورقة دي مانيش مرجعها لك، ماهيش تو. شادت في كلامك؟ شادت في كلامك. انا نجيب لك عدل اخر يسجل عليك. جيبه ويسجل عليك. يا اخي اش صار؟ اش ثم؟ يا هالصميم ما فهمني شيء. هالراجل هذا جابني لهنا للاوتيل على اساس انتم ما خليتوش يدخل لا للقهوة لا الاوتيل، زعما انتم الاوتيل complet، جابني انا هنا باش نعمل محضر معاينة ونعمل لكم قضية. خويا فيش قاب عاد جايتني ولا قبلت السيد المدير؟ رانا فاضيين لك مشكلتك. ما هو الخدامة ساعات يحبوا يتكلموا في بقعة المسؤولين ويقولوهم شيء ما قالوهش. بنت انا ما فهمت حتى شيء. استاذ. نعم. انت معنا ما هو ما تسجل شيء. ما سجل. خويا العزيز كان ما فهمتش باطلي ياسر، باش ندخلك البيرو عارفي وغادي تفهم ضربه ضربه. الله يعينكم الاولاد. شبيكم؟ مش فما؟ كيكة مزمرة. مش فما ما هو لاباس؟ انت فما client حب يدخل قهوة، ستوكم ما خلاهوش، مشى السيد جاب لنا لوسي. لوسي الممثلة؟ انا ممثلة نتاعك يا بنتي لوسي بالحق، بكرتابته وبخزرته الحرشة. تي ليه تهنا وثمان ما عندهم ما يعمل لكم. كين كل قهوة يجي يشكيو بيها على خاطر يسبب الوجوه، تو القهوة الكل تسكر. شنو؟ ان شاء الله هذاك حد الباس، ان شاء الله فمك الربي يا قمر. اختي ما تحبش نشربوك حاجة cadeau من عندنا؟ اول استشارة قانونية باش نخلص عليها. بحي OK، جيب لي حاجة باردة عطشانة باش نموت. او عندنا شوية lait de poule حاضر، نجيب لك منه؟ فكرة. اي بارفيسا. قمر في بالك قاعد نلحن في غنايه جديدة عليك؟ غنايه عليا انا؟ اي عليك انت، على شعرك، على ضحكتك، على زينك. شاب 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 شاب، شكون قال لك لي انا موافقة؟ مش كارك شاورتني قبل؟ Ah bon؟ سامحني ما في باليش حاجة حلوة كيف هذه انا باش نقلقك. هاي ليلى قمر، هو حليب الدجاج العربي اللي تقاقي بين سواقي. وانت خويا تيجاني ليه كمل كاسك ما تطولش عاد، قبل ما يجي يعرفك يلقاك محلق انت وبنته. راني قايم توا. بربي سيدي خويا تو انت فاش قام هالشكايات والمحاضر، شو اللي صار هو؟ انت شنو مشكلتك؟ انا نحب ندخل القهوة بالسيف عليه هاك البطحش اللي شادد الباب هذاك، ونحب نعلمه كيفاش يقبل في الناس بالوجوه، ونحب زاد نوريه. باهي الهدايا ستار الهدايا، اتو نديله توا وقرية ووريه وعلمه، واذا لزم تو يطلب منك السماح يوصلك هو بجوده للقهوة، باهيش هكا. وقهوتي خالصة. ايه تو بالله شوف الله يهديك بالله الله يهديك، هكا تلعب فينا في الوقت الضايع هكا بالفارغ. يقول من الاول نحب على dommages intérêts. درة. نعم. ناديني الستوك ونادي. حاضر عارف tout de suite. يا سيدي خليني نمشي انا، البيرو خليته وحده، وان شاء الله تخرجوا كان فرحانين، وانت عندك قهوة بالعيش. في الامان يا سيدي، في الامان سيدي، الله يعيشك. في الامان، في الامان. جولي شنو مزروب؟ تعرف قلت لك البيرو وحده. زيد اقعد شوية. merci c'est très gentil يعيشك. ليه خاطر نحب نسالك على موضوع قانوني. تفضل تفضل. فيما يخص standardiste. تفضل. كل يوم عامله فيا، كل يوم شيحت لي ريقي وعارفها ما نحبش فيها. السلام عليكم. اهلا. tiens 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 قمر. يظهر فيها القهوة شربت لك مخك. Justement حتى انا تظهر لي ياسر intime. ساعة يظهر لي ما فماش بلاصة intime قد standard نتاعك. ويظهر لي عاملة جو انت الايامات بالتليفون. Bien sûr évidemment. Mon titi قل لي شو عملت لي في غنايتي؟ غنايتك؟ ما غناية يا بنتي. واه غنايتي اللي كتبتها وكلماتها تقول على خدك النوار وجهك يلصف كالبلاب. نسيتها؟ ما نتفكرش. واه تتذكرها وانت كتبتيني. وزيد كمللها ما تعلقش تلبينك في standard. حلوة bonne idée. يا قمر يا قمر يا قمر. Ah bon تغشت محسوب. وحقا استوكو يجي فيسا. عارفك يعيط لك. فما زاده قال لك عادة ولا عادة؟ ما نعرفش علمي عنك انا. ما تخافش ستوكو، كان على حكاية اللوسي ما تخافش، بنت عرفي قمر طربنتني وقالت ما تخافوا من حد شيء، ما هي قاري عقوق. قداش تضحكوا حتى تكمل تنجح ساعة في الحقوق يا ذنوبي. القهوة ياسر ما خذت لها وقتها. خليني سيبني. محلى خدودك النوار. حكي بيا عارفيه. ايه نعم سيدي. اسمع شوف فيش اقول لك tout de suite. كب على الراجل وتطلب منه السماح، وزيد هزه للقهوة معزز ومكرم، وزيد شربه قهوة بلاش. هكا هو؟ اه بابا صاحب اخر، تحب حتى الراجل يشكي بينا باش انت سيادتك ترتاح؟ وقول لي سيدي خويا شكون عطاك الاوامر باش ترد الراجل القهوة؟ بيك عارف نكيت؟ مش انت قلت لنا مرة جاية ندخل قهوة وغسلوا له وجهه وما تدخلوا لي كان العباد نظاف شنو؟ اي لكن الراجل هذا هدايا، الراجل هذا وجهه نظيف. هذا وجهه نظيف؟ نظيف ونص يا سيد. لا لا الحقيقة الحقيقة نتاع ربي وجهك normal يا ولدي، اما بجاه ربي اغزر وثبت مليح في وجه ستوكو نتاعي، غمض عينيك دقيقة برك وشوف كيفاش باش نبدل له في سعادته. عايشتي هيا خويا تفضل، هاي قهوتك. قداش تحب سكر سيدي؟ 5. ها؟ خويا هاي الصحفة وتصرف. أصيل. عايش خويا قدامك القهوة، هاني واصل وراجع. سامحني يا تيجاني، تو انت كي واصل ايما وتعدى من غادي علاش راجع؟ لا يزيني، ما عينيش في تفادليك تو، يلزمني الرقم خاطرها فهمتني بالغلط. بربي استناني، تو انت جبت الموضوع جبت. انا نحب نعرف زوز كي يوليو يحبوا بعضهم علاش يوليو يفهموا بعضهم بالغلط؟ ما هو كان جاو يفهموا بعضهم بالصحيح، تو حد ما يحب حد. الدرة، قل لي وين المدام؟ ما مدام. مدام بوفاري، حتى انا مع شكون نحكي. لا جويدة وين هي؟ لا جويدة؟ اي نعم. لا جويدة مشات مع راجل. مع راجل؟ قالت باش تعمل بيه دورة في l'hôtel. ما نعرفش عاد. قالت كان يقرا معاها قبل ولا ما عادش نفهم شيء انا، الله اعلم. بالله بالله. والله. تذكرها والله تذكرها انت. Bien. سي العابد. قدم لك سي العابد زوزي. سي جليل غد المنفذ. هو ami de classe العابد. نتشرفوا سي العابد، نتشرفوا سيدي، نتشرفوا. كنا كي الفار والقطوس انا وياه في ال lycée. خاصة وقت اللي يغيب القطوس، الفار يولي يغرب في زمانه، مش هكا؟ حاسيلو يا حسرة. توا سامحوني، البيرو بتاعي وحده ويزيدني نمشي ياخذ بخاطركم. اي في الامان، في الامان، في الامان. هكا حشمتني مع الراجل. اي غاضك بالطبيعة. un ami de classe. Bien sûr un ami de classe. مالا كيف كنتي عينيك نهار كامل تلعب على اليمين وعلى اليسار. لا لا، انا على الاقل كي نغزر بنيتي. Ah bon؟ Ah oui. انا هي منهم النية اللي مقعمزة ولا على 1:30. تو شنو هو جويد عزيزتي؟ فاش قام عليك الغش الكل؟ اللي تحبني نرقد ساعة. مرحبا مرحبا بك خويا، مرحبا. تيجاني اسكت اسكت، اش تعملوني؟ شنو تعملوا ليا؟ شنو تفقد في اللمبوبات؟ انت اش تعملوا ليا؟ مش عوادك تدور في كل وراك، شنو؟ اي انت مو جيت لك مرة باش نسالها على المشكل اللي صار لك مع الراجل. لا لا لا، شيء ذاك سلكناه، طلبنا منه سماح وسماح تعديت. هاي باهي كي تفضلت الحمد لله، بلا واحد مش لازم حيرها قمر. لا لا مش لازم يعيش. هاي باهي. ما نديرش على روحك. اي ماشي. باهي ما تمسك الفلوس عاد خويا حتى نفقد لمبوبات الكل. D'accord باهي. هاي تفضل امشي. هاي انت منين ماشي؟ انا ماشي منا. باهي برا على روحك، انا ماشي منا. باهي انا مشيت. ربي يعينك. انا مشيت. عندك وجه وجايني حتى الهونية؟ جيت حبيت نعرف روحي ايش عملت. هكا وما تعرفش روحك ايش عملت؟ شيء. رجعت الفيلم تاع جمعتين التالي، شيء ما عرفتش. وزيد ماكش مستعرف بغلطك. حتى نعرف ساعة الغلط بالله كيفاش تحبني نستعرف بحاجة أنا ما نعرفهاش. بربي يزيني من التفلسيف نتاعك. وشوف مالا لا دورة تبنن بيك، كانك عليا أنا الولاد بالصف. ما تقوليش الصف معوج كيما الصف نتاع الكواشي. هكا صف معوج. الأخرى هما بخدمهم كراهبهم. بالله يا قمر أنت تتكلم هكا؟ تقولش عليه ما نعرفكش. أحسن. الأخرى هكاكا راني طحت بواحد باهي يعرف قيمتي. تجاني برا خلط عليها يا خويا واسالها كي وحده تعطيك على راسك تنجم تشكي بها ولا برا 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 في ثالث الحب يعمل.